الوضع صعب جدا علينا، لا في مساعدات ولا إشي بتصل لنا هنا، وعمنا في المطر من خلال هالكم يوم اللي مطرت. المي صارت تدخل علينا جوا الخيمة، وما فيش حد بطل علينا ولا حد بيسأل عنا في المكان اللي احنا فيه. وفي النهاية ايش بنقول؟ الحمد لله وهذا نصيبنا. واللي بصير فينا صعب والله، يعني للعالم كله للدول بتفرج علينا. تشحوطنا وتمرمطنا، ومن عيلتنا صاروا 50 شهيد ما لهم ذنب ولا حاجة. تحت الأنقاض شردنا وطلعنا، والحمد لله في النهاية أنا يعني وضعي صعب جدا، والحمد لله بشكر ربنا على اللي احنا فيه كمان. غرقوا مطر فراش وكله حالهم وأكلهم وقاموا يجروا، ما فيش مأوى تاني نقعدهم فيه. عندهم ولد وبنت معاقين، والراجل البيت كفيف، فما قدرناش نعمل له إشي، يعني لا حول لنا ولا قوة نحن ولا هو. الفراش هي زي ما انتم شايفين، ناموا ليلهم واقفين. إشي رحان إشي رحان، بس ما فيش مكان عند الناس يعني يسع ل 8 9 انفار غير اللي عنده. فانت شايفين هاي الفراش والاكل والجزمهم وحالهم، والميه هيها منقعه هنا بركه ميه. Israeli Prime Minister's office issued a statement on Sunday night and confirmed that an Israeli delegation just held a four-way meeting with senior intelligence officers from the United States, Qatar, and Egypt. During the meeting, they discussed a possible deal of ceasefire in Gaza and return of hostages. Prime Minister's office defined the discussions as constructive, but also added that there are still significant gaps. Additional meetings will be held in upcoming days.